اهلا فيكم على حلقه جديده من اريبيا انبوكسينج. اليوم بدي احكيكم عن شغله دائما بقولكم اياها اخوات. بتعرفوا انه هالايام صرنا معودين للاسف يعني، ومبينه انه حتكمل حنضل نعيش مع الماسكات. الماسك وين ما كنا، الماسك بالمطعم، الماسك بالسينما اذا في سينما، وبالاحرى الماسك بالطياره، ومشاكل مع الماسك كتار. اول شيء انا شخصيا بلاقي في مشكله دينين، ثاني شيء في مشكله تنفس وقت بنحطه على وقت طويل. الاختراع اللي بدي اعرفكم اياه اليوم هو الويربل ماسك اير بيوريفاير، حيسهلكم حياتكم بطريقه ما بتتصدق، وهيدا اللي حتقدروا تربحوه معنا اليوم باللوكي لايك جيف اواي كونتست. خلينا نتذكر كيف نلعب وبنربح مع اللوكي لايك جيف اواي كونتست على السريع. رول فيديو. قوانين اللوكي لايك جيف اواي كونتست: اول شيء من هلا ورايح بكل فيديو حيبين معنا اللوكي لايك بوكس. اللوكي لايك بوكس هيدا هو اللوكي لايك بوكس، بيطلع كذا مره بالفيديو بطريقه عشوائيه، وفي يطلع وين ما كان بالفيديو، في يطلع هون، في يطلع هون، في يطلع هون، في يطلع هون. ووقتها بيبين اللوكي لايك بوكس حيطلع منه رقم. هول الارقام اللي بيبينوا بتسجلون باخر الحلقه، بتجمعون وبيطلع معكم رقم نهائي. تاني شيء وقتها بيصير معنا الجواب، بنروح على صفحة الانستغرام تبع اريبيا انبوكسينج، بنلاقي البوست اللي خصه بالفيديو اللي شفناه، وبنحط الجواب بالكومنتس تبع هالفيديو. بنعمل لايك لانه لاكي لايك للبوست، وبنتاكد نكون عاملين فولو للاكونت، وبنعمل منشن لثلاثه من اصحابنا بالكومنت مع الجواب. ثالث شيء على يوتيوب كمان بنعمل لايك للفيديو لانه لاكي لايك بوكس، ونعمل سبسكرايب للشانل اذا بعد مش عاملين سبسكرايب. وهي شفتوا ما في اهين من هيك. بعد ما نكون لعبنا بننطر الاسبوع القادم وقتها بتنزل الفيديو جديده تبع اريبيا انبوكسينج، وحننزل بانر مع اسم الربحان بيشوف حاله ربحان. هالبانر حتنزل مش باول الفيديو، بنص الفيديو بطريقه عشوائيه. كل مره الربحان بيتصل معنا دغري على الدي ام على الانستغرام، وبنبعث له دغري الجائزه تبعه. مع اريبيا انبوكسينج صاحب كل لوكي لايك حياخد جوائز. قبل ما بلش احكيكم بالويربل اير بيوريفاير، خليني اذكركم انه تخلوا عينكم على الشاشه مزبوط. اول شيء للوكي لايكس اللي حيبينوا، وثاني شيء لانه بركي اسمكم اللي حيبين معنا على الشاشه بتكونوا ربحانين تبع اللوكي لايك جيف اواي كونتست تبع جمعه الماضيه. خلينا نبلش بالويربل اير بيوريفاير. مثل ما قلنا في مشاكل هالايام، يعني للاسف عم نضلنا ننجبر نحط ماسكات، والماسكات تما نكذب على بعض بيزعجوا. اكيد لازم نلبسهم، لازم نغسل ايدينا، لازم نخلي التباعد الاجتماعي، بس بالاحرى لازم نلبس الماسكات. بس لبسه الكمامه ثقيله كتير، لانه اول شيء بتزعج الدينين، لانه بتلقطهم انه بيصيروا دينيه هيك يعني بعد شوي حطير. وثقيله لانه ما بنقدر نتنفس مزبوط. هلا على وقت قصير بيمشي الحال، انا بعرف انه ايام برجع بوطيه شوي تتنفس برجع بعليه، بس بالطياره ثقيله كتير. بالمحلات اذا طلعنا رحنا محل وين ما فينا نشيله تنتفس، يعني كان صار وقت نلاقي حل لهالمشكله. هيدا الماسك بيحل لنا اياه. خلينا نفتحه، لكن دائما انتبهوا مع السكين. حنفتحه. اوكي، بقى شو بيعمل هيدا الماسك؟ خلينا نبلش نشوف شو بيجي جوات العلبة، لكن نفتحه. وهون بيعطونا سبيشال جيفت ماسك بريسلت 1. ما بنعرف شو بعمل هيدي، بس بركي هيدي بتنحط بالماسك زيادة. هيدي الفلتر اللي بتتغير هلا بنشوفها. هيدا المعقم الهواء، الشارجر تبعه، فلترات، يوزر مانيول، وكيس تا نحمله. يعني عن جد بتجي هالعلبة مع كتير قصص بيستعملوا. خلينا نفتح الماسك ونشوف كيف بيشتغل. بقى شلت كل شيء اللي مش عايزينه حطيناه بالعلبة، وخلينا بس اهم شيء اللي بدنا نحكي فيه. اول شيء الماسك.
بنشوف ماسك يعني خفيف كتير بتقله ما بيزعج. بنشوف هون عنا مثل محل وين بدنا نركب الاير بيوريفاير هلا بنحكي عنه، واذا بنفتحه بنشوف انه جوا عنده اكسترا فلتر اللي هو بيتغير معنا كل شهر تقريبا بيتغير. واهم شغله بنشوف انه ما بيلقط الدينين، يعني بينربط من ورا الوجه. خليني افرجيكم كيف. شلنا كاسكيت هيدا بينحط هون وبيلقط الدينين بس ما بيلقطهم ابدا، ومثل ما شايفين دينية ابدا ما بينزعجوا لانه بيلقط من ورا لقطه مظبوط. خلينا نحكي شوي عن الاير بيوريفاير قبل ما نركبه على الماسك. بقى اير بيوريفاير بيجي فيه 7 layers of protection، وجواته بيجي changeable filter. اذا بنفتح هون بنشوف بيعطونا 7 معه بده يتغير مره كل شهر. هيدا الفلتر اللي كمان فرجي هون بشير، وهون بنشوف انه في مثل فان صغير حيسحب الهواء من برا وحيفلتره. ومش بس هيك، كمان حيشيل الروايح اللي هي في لكم اللي ما بيحب ريحة دخان اما في روايح ثقيلة، هذا الفلتر حيشيله. بيتشرج على اليو اس بي من هون، وكل شارج بضاين 5 ساعات. 5 ساعات اوكي، مش نهار كامل، بس انه هالايام كلنا عنا باور بانكس وعنا يعني بيرجع بيتشرج على السريع، وما بده بيتشرج تقريبا ب 45 دقيقة لساعة بيرجع فول شارج. هيدا شي ما ناخده، هيدا الفلتر حنحطه بنركبه على الماسك. بنحطه هون طق وركب على الماسك. شي ما بيركب على الماسك نكبس كبسة ثانيتين حيبلش يدور بيضوي اخضر. وفي عنده سرعتين بقى، اذا برجع بكبس بعد مره هيدي السرعه اذا بدنا هواء زياده يفوت، اما على سرعه واحده سبيد خفيفه وبنكبسه ثانيتين وبينطفي. ما بيتقل ابدا الماسك لانه بيصير تقريبا وزنه هيدا كله مع الاير بيوريفاير 75 جرام. وخليني افرجيكم، ححطه مع الاير بيوريفاير بالقط الدينين. قلنا بنشده من ورا و حاكبسه يعني. وكمان ماسك حلو نحكي المزبوط. هلا صرت انا عن جد يعني، ما بعرف اذا شايف بشير، بيعطي شويه شكل مثل الين تنحكي المزبوط، بس انه مش بشع ابدا. والصوت ما بيزعج. هلا بركي على الليفل القوي نسمعه، بس على الليفل الواطي ما بنسمعه ابدا. بس على كل حال انا هلا عم بيجيني هوا من برا، ماني مزعوج ابدا هيدي الكمامه. يعني ديني مرتاحين، وجهي مرتاح، وعن جد فيي اتنفس بشكل رهيب. خليني شيله هلا واعطيكم التقييم تبعي لهيدي الكمامه. لكن تقييمي على السريع للاير ويربل اير بيوريفاير، بالتصميم حاعطيه 8 على 10 لانه تصميمه حلو. ماسك حلو كتير، ماسك كتير ستايلش خفيف. الفابريك تبعه ما بيزعج، مفكرين بكل شيء، الدينين بامانه. وعن جد حلوه كتير الفكره انه يعمل لها بيوريفاينج للهواء نقدر نتنفس فيه. كتير حلو التصميم تبعه. بسهوله الاستعمال اعطيه 9 على 10، ما في اهين من هيك. بنحطه على الشارج بركي يعني ثقيله واحد بده يفتح ويشيل. اما وقتها بدنا نغير هيدي من جوا فيها يعني مش هيك مش عم بعطيه 10 على 10، بس اذا لا كتير هين الاستعمال تبعه. وبالسعر، وين السعر؟ هون بين معنا السعر. حاعطيه 8 على 10 لانه حقه $42. $42 مش سعر كتير غالي لكمامة يعني. عن جد بتريح لنا راسنا، فينا نلبسها على وقت طويل، خفيفة حلوة، وبتشيل الروايح، بتطهر الهواء، بتخلينا نتنفس. يعني عن جد سعر مقبول كتير. بالاحرى انه بيعطونا مع فلترات بيضاينونا على سنة،
يعني عن جد مرتاحين، ووقتها بدنا نشتري الفلترات الجداد مش غاليين ابدا. خليني اذكركم انه الجائزه اليوم باللاكي لايك جيف اواي كونتست هي هيدي الكمامه، مش هيدي وحده بالعلبه، هيدي جربتها وانا اصلا بدي اياها بدي البسها كل يوم. ما تنسوا تعملوا سبسكرايب اذا بعد مش عاملين سبسكرايب، هيدي السبسكرايب، اعملوا شير، اعملوا لايك مثل العاده. ما تنسوا انه كمان اذا ما ربحتوها موجوده بالديسكربشن تبع هالفيديو اللينك وين فيكم تطلبوا هال اير بيوريفاير من هون. وبشوفكم انا جمعة الجاي، بس من هون لوقتها ودايما البسوا الكمامات، حافظوا على التباعد الاجتماعي، stay safe guys، وبشوفكم مرة الجاي بحلقة جديدة من اريبيا انبوكسينج. وهلا انا حارجع احط هالماسك وروح اعمل لي زورة. باي.